Zombie apocalypse. ناخذ دابا تمرين 10. عندنا un triangle ABC et que le point Q est le milieu de segment AC et P un point de la droite BC tel que un BP égale un tiers من BC. Alors نرسمو ناخذ واحد المثلث ABC. ناخذ واحد المثلث ABC. ناخذ المثلث هنا هما عطاونا نختاروا واحد المثلث كيف ما كان. من بعد فاش درنا المثلث ا ب سي عندنا كي هو لو ميليو ديال السيغمون ا سي. نحسبوا هاد المسافه ا سي شوفوا شحال فيها تقريبا 3.1 يعني 1.6 1.6. إذا هنا فين تكون عندي البوان كي ثم بي هي بي بي كتساوي 1 على 3 من بي سي. بي بي كتساوي 1 على 3 من بي سي. إذا ناخدو بي سي نقسمو على 3 هي تقريبا 3.6 يعني كل 1.2 يعني قيمة 2.4. إذا عندي بي بي هي واحد الثلث من بي سي. إذا بي سي نقسم على 3 وناخد الثلث. با ديال بي بي بادي من بي نحو بي. إذا من بي نحو بي فيها غير الثلث. من بي نحو بي فيها الثلث من المتجهة بي سي. دابا ناخدو لا دغوات باراليل ا بي كيو. ناخدو لا دغوات باراليل ا بي كيو اللي هو هذا ايزي دو بي. بالنسبة لبي كي هو هذا غناخدو المستقيم المار من بي والموازي لهذا المستقيم والموازي لبي كي يقطع الصيف واحد البوان. هذيك البوان سموها هي الجي. ثم دابا ناخدو لا دغوات ناخدو اي هي لو بوان دانترسيكسيون اونتر لي دو دغوات ا بي اي بي كي. بي كي ديجا رسمينو ونرسمو دابا ا بي. يعني هاد البوان اي هي نقطة التقاطع ما بين هاد ا بي اي بي كي. هي نقطة التقاطع ما بين بي بي كي يعني ا بي يعني النقطة اي غتجينا في هاد البوان تجينا هنا. هادي هي النقطة. دابا من بعد ملي رسمنا الشكل كامل ما ناقصو والو. دابا نجاوبو على الأسئلة. رد البال بلي عندي بي بي هي 1 على 3. على شنو السؤال الأول؟ بين أن كيو سي هي 3 من كيو جي. لاحظ كيو سي هي 3 من كيو جي. لاحظتي أن هاد كيو جاتنا من بي هاد جي جاتنا من بي وديجا عندنا هاد لا غولاسيون هادي بي بي كتساوي 1 على 3 من بي سي أو بي سي كتساوي 3 من بي بي. ألوغ هادشي كامل ديال الإسقاط سقط لينا هاد المستقيم هذا نفس القيم غيبقاو هما يعني كيو سي غتبقى 3 من كيو جي وكي جي كتساوي 1 على 3 من كي سي. هادشي خاصنا نبررو عليه. إذا ناخدو واحد بروجيكسيون نسميوها ار سوا ار لا بروجيكسيون sur la droite AC en parallèlement à BQ, à la droite BQ. Alors اش غيعطينا هنا في هذا الحال؟ يعني ار حنا ديجا عندنا هاد لا غولاسيون هادي. يعني ناخدو هاد لي بوين هادو ناخدو البروجيكسيون ديالهم. ار دو بي شنو تعطينا؟ ار دو بي شنو تعطينا؟ و ار دو سي شنو تعطينا؟ بالنسبة للبوان سي هاد البوان سي سور لا دغوات ا سي الوغ لا بروجيكسيون اي لوي ميم يعني غتعطينا سي. بالنسبة لا بروجيكسيون دي بوان بي لا بروجيكسيون دي بوان بي سور لا دغوات ا سي هي لو بوان كيو لأن بي كتنتمي لهاد المستقيم هذا اللي درنا اون باراليل معاه. الوغ بي إلا كانت كتنتمي في النقطة الأخرى تكون نقطة التقاطع. نقطة التقاطع مع بي كي اي ا سي. نقطة التقاطع ما بين بي كي و ا سي هي
le point Q. إذا هنا بالنسبة ل R de P هي Q. بالنسبة ل R de P لاحظ la projection du point P sur la droite AC en parallèle مع BQ المستقيم هو هذا. إذا la projection ديالي هي G. Donc puisque la projection conserve le coefficient de collinéarité, alors غنعوضو في هذيك العلاقه اللي عندنا. هاد العلاقه هادي كل حاجه تعوض بالقيمه ديالها. بي غتعوض بكي، ال بي غتعوض بالجي، انتيير غتبقى هي، بي غتعوض بكي، وبالنسبه للبوان سي غتبقى هي ان لا بروجيتي ديالها سور لا دوات اسي باراليلمون ا بكي هي الويمان. اذا ها هي لا ريلاسيون اللي طلبوا لنا نبينوها. هذا فيما يخص السؤال الاول. دابا ندوزو للسؤال الثاني. montrer que GA égale 4GQ. بلاتي باقا ما كملناش. مطلوب منا هنايا QC égale 3QG. إذا هنايا لا ضربنا كلشي في 3 غادي يعطينا لا ريلاسيون ديال أن غتولي 3QG تساوي QC، يعني أن QC تساوي 3QG. هذا signifie que QC, le vecteur QC égale 3 de vecteur QG. دابا ندوزو للسؤال الثاني. نفتحو هادشي بنفس الطريقة. غناخدو دابا واحد البروجيكسيون نسميوها اش. ناخدو واحد البروجيكسيون نسميوها اش. هذا بالنسبة للسؤال الثاني. نفتحو هاد السؤال ونخليو الشكل اللي غنخدمو به. الوغ سوا اش لا بروجيكسيون. لاحظ حنا بغينا نبينو ان جي ا بغينا نبينو ان جي ا كتساوي 4 من كي جي. هذه ما فيها لا بروجيكسيون لا والو. هذه بالنسبه لهذه جي ا هي باش نبينو ان جي ا هي 4 جي كي. اولا شنو خاصنا ندخلو؟ جي ا ندخلو كي غتعطيني هي جي كيو بليس كي ا. اي بويسكو ان كي هو لو ميليو ديال ا سي، الوغ كي ا شحال كتساوي بدلالة كي سي، يعني كي ا كتساوي. لاحظ كي ملي نحو سي هما في لا نورم متساويين في الاتجاه، عندهم ميم ديريكسيون ولكن عندهم دي سونس اوبوزي. الوغ كي ا ايكال موان كي سي. نخلي هاد جي كي نخليها هكذا، وهنايا او جي كنحولها حتى هي تولي عندي موان كي جي كي هي موان كي جي. وبالنسبه لكي ا قلنا هي موان كي ا هي موان كي سي. تعطينا هي موان كي سي. ونعوضو موان كي جي قلنا هاهي موان كي جي، وكي سي نعوضوها بالقيمه ديالها اللي لقيناها قبيله هي موان 3 كي جي. دا شحال عندي من كي جي؟ هي موان 4 كي جي، يعني اللي هي 4 جي كيو. وهذه هي النتيجه اللي طلبوا منا نبينوها في السؤال الثاني. بالنسبه للتتمه montrer que PA égale 4 PI. PA égale 4 من PI. حنا ديجا عندنا بلي جي ا كتساوي 4 من جي كي. حنا بغينا نبينو ان ا بي ا ولا ا بي كتساوي 4 من بي. لاحظ هذا بحال سقطتو هنايا. دابا ناخذ الاسقاط على المستقيم ا بي. بالتوازي مع بي كي. soit H درنا قبيله soit H la projection sur la droite
sur la droite AP parallèlement à BQ. يعني اي نقطه من هذا المستقيم AP فالبروجيكسيون ديالها المهم يعني بالنسبه نبداو ب دو ا ب H2A بما ان لو بوين A appartient à la droite AP alors la projection ديالها est lui-même بالنسبه la projection ديال point Q هي le point I la projection du point G هي le point P اذا هنا la projection de Q égale I ou la projection نكتبهم كاملين هنايا la projection de G égale P نعاودو هادي نكتبوها la projection de Q égale I la projetée du point A هي lui-même la projetée du point G هي le point P la projetée du point Q est le point I la projection H la projection H هي déjà définie sur la droite AP en parallèle مع BQ. في هذه الحالة on a la relation اللي كانت عندنا قبل هي هذه on a GA égale 4 GQ. Donc يعني puisque أن هذه la projection conserve le coefficient de collinéarité entre les deux vecteurs GA et GQ, alors la relation غتبقى هي نفسها غنعوضو غير بالبروجيكسيون جي غتولي هي بي A هي lui-même PA وهنا 4 هو كويفيسيون ديال الكولينياريتي جي غتعوض ب بي و كي غتعوض ب اي في هذه الحالة ف بي A لو فيكتور بي A ايكال 4 فوا لو فيكتور بي اي يعني خدمنا بنفس هذه العلاقة هذه هي كانوا بحال الكويفيسيون هو lui-même هنايا في هذه الحالات عارف بلي هنا غتستعمل البروجيكسيون يعني غتاخد بها غير البروجيكسيون اللي كتخدم بها حيت هنا مادام حولوا الجي بي وحولوا كي اي لاحظ كي حولوها باي والجي تحولت بي اذا البروجيكسيون نعرفوها علاش البروجيكسيون تكون على هذا المستقيم هذا اللي درتو اللون المغاير اون باراليل مع بي كي لان باش يكون هاد كي هي اي وهاد جي هي بي هادو متوازيين يعني اون باراليل مع سوا بي جي و سوا بي كي في هذه الحاله كتخرج التبريد فاسيلمون. هذه هي العلاقه اللي ضربنا في التمرين. كملنا التمرين رقم 10.